اخر رسالة عن المجتمع كله، الى البرلمان، المتدينين، المعممين، رسالة للحكومة كلها. انتم بقت النفط، بقت الشعب، بقتوا الاسلام، بقتوا الدين، بقتوا الكعبة، بقتوا الايتام، بقتوا الفقراء. ما حد تعرض لكم. احنا اللي نشرب ما فد يوم دقينا باب على واحد من عندكم. عمي نترجى من عندك، انتم شنو هسه؟ من مسوين هاي البلاتيغه كلها 25 للي يعني اللي يبيع و12 للي شربه. ليش عم تسوي هاي؟ انت اللي رحت ذاك اليوم زرت مكة، اليوم جيت نزلت لي هذا القانون. يا اخي انت عليك بيه؟ انت تروح بدينك وانا اروح بديني، والما يحب يعني موسى بدينه وعيسى بدينه، والما يعجبك حط ايدك بالفليله. مدى الدين ديمارات، ديمارات باردة والله، والحسين ديمارات باردة. يا اخي نعربكم، لكم اذيتوني، تعبتوني، نتربربني، اشترتون من اجلي، لكم جوامع ترستوها، مصلين شقله، لك اثنين يصلون بجامع 700 متر، لكم وين لقيتوها؟ وين لقيتوها؟ ليش البارات معزله؟ حرامات البارات. البارات معزله يا اخي، منزل قانون 25 سنة ينسجن. 25 مليون. 25 سنة ينسجن. لان الكراتين مال ما يصير والله، ما يصير والله يا اخي، ما يصير، ما يصير. انا ما مأذيك، انا ما حاكي عليك، انت المعمم، انا مو يمك. جد اسمعني كل زين، انا مو يمك، لا بعمامتك ولا بال 56 مالتك. عمامه لافه على روحك، ما لافه علي. عمي بطلوها سوالفكم، بطلوها، بطلوها من خرب رب الدين. لكم عرفتوه، هاي الدول الاوروبية، هاي مدن ائمة، شعلينا بالائمه، شعلينا بالائمه. ذيك الائمة ايران مو بيها الرضا؟ سلام الله عليه، معصومة، معصومة. اقول السلام عليكم يا سيدتي ويا مولاي، ليش ما رديت السلام؟ ملاحظة عيونك عتاب بلا غرام؟ الله ما تسلم والله، ما تسلم يا اخي. خاطر العباس، هاي ايران مانعين بها الشرب بس مكثرين بها الحشيشه. السعودية 6 درهم الاتر عمي، لا كلهم مضرخ عمي، كلهم مضرخ. باع اخي سوريا لو بيها خير ويقولون روح قاتل عنها، كان ما خلت نسوانهم تقعد بالمحلات. خوش الورقة عندهم، اذا تاخذ لك من هنا 4 اوراق لك شو تسوي؟ لك الله هناك تشوفهم وياه. مو هذا الموضوع، ايش هذا اللي راح لمكة؟ باع هذا راح لمكة، قال لي رحت لمكة وتبت، انا شعلي بي؟ انا كيس حق لك الخاطر الحسين، انا يمك، انا قرباك. لك يا اخي هسه محرم وخاطر العباس سويت البطل علينا ب 30,000، لك ليش؟ عامل عماله يوميتي 25,000، يعني اشتغل كل يومين يلا اجيب البطل. الخاطر محمد بالهاونات. باع رسالة بالهاونات، والله طب لكم للجوامع. باع والقرآن، والقرآن اصلحكم صلح. الله راويكم، الله راويكم. خذ كسر بجمع، خليها بالحسبان. اتركون الشرب، اترك المصلين، مصلين بعد ماكو، مصلين بعد ماكو، خليها بحسبانكم. اظل من جوا جوا والله انبش عليكم والله اراويكم. ماشي بالخاطر محمد، فضلنا هاي السالفة خلصونا.